السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فإذا أصاب الشيخ فله أجران، وإذا أخطأ فله أجر واحد. فلنبدأ على بركة الله واللات والعزى. المهم نبدأ مثلا الأديان. قال لك شوف، احنا عندنا في الإسلام في وقت الرسول يعني بلا الطوائف اللي عبدو خرجوا من بعده. عم خرجوا طوائف بزاف في وقته. هو قال لك 73 طائفة كلها في النار إلا واحدة. ولا يهمنا نقولوا مثلا حنا نحسبوا هادو برك، هادو اللي كاين لهنا. هذا يقول هادو كول انتم على ضلال، انا هو الحق. تزيد تروح لهذا يقول لهم لهادو كول انتم على ضلال، انا هو الحق. بما فيهم هذا الاول تسمى هذا قال لهذا ما تفهموش انا وياه، قالوا لا وهذا وقال لهم ديجا ودخل فيها هذا. تزيد تروح لهذا يقول لك هادو كول على ضلال، غير انا هو الحق. بما فيهم هذا وهذا. تزيد تروح لهذا كيف يزيد يرميهم كل في الزباله، يرميهم كل يقول لك انا هو الصح. والقائمه رايحه، هذا يقول لك الاخرين كل كدا كدا. كي تروح راس القائمه. المهم القصه رايحه ندوروها شويه لهند. بما فيها ربي ولا هنا انا نسيت ربي او لهنا او قريب عنده عيد ميلاد، احتفلت المره اللي فاتت انا ربي. كل 6 شهور عنده عيد ميلاد، اني نبحاه شويه. في قلوبهم مرض فزادهم الله على مرض على مرض، والله يعني باش يداوينا ولا حاجة يزيدنا المرض. هذه تثبت لك باللي بشرية هذا الكتاب سورة البقرة. بعد بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا زيت فيه نعمة للآكلين. لا بدأ ازدراء الدين الأول ونرجعوا للموضوع خير. بون يا سيدي وش قلنا؟ يا سيدي بن سيدي السيادة ماشي سيدي. نروحوا للهند. الهند مئات الأديان فيها، كلهم يتفاهموا مع بعضهم. كاين واحد برك اللي ما يتفاهمش معهم، نديروها سيدي هذا اللي هنا الزاد. هذا ما يتفاهمش مع كل، حتى هذا وهذا يختلفوا في بعضهم بصح ما يتقاتلوش في بعضهم. انا عمري ما ريت هندي راح دار كارثه في الطريق وقال لك بوذا اكبر ولا السيخو اكبر ولا البقره اكبر حتى ما يعبدوش البقره يخلصوها. المهم كاين واحد برك اللي ما يتفاهموش معه وكلهم ضده وكلهم كذا، وكاين واحد برك اللي يقتل منهم اكثر من 80 مليون نسمه. كي كانت الهند فيها 400 مليون. كاين واحد شكون هو على بالكم شكون بلا ما نذكرو، هو ديننا الحنيف. يوريو ليه هتلر ولا جنكيز خان ولا موسوليني ولا ولا واسمه فرانكو ولا جورج بوش ولا شارون ولا واحد قتل 80 مليون. وريولي وعلاش ما هضروش عليها لهذا لانه يخافوا من ديننا. المهم حنا رانا مسلمين اخوتي، مهما نبقاو مسلمين ثقافيا ونبقاو من عائلات مسلمه ونبقاو كدا ونبقاو ندفعوا في الضريبه. حنا رانا اليوم نعانيو فيها، صدقوا ولا تصدقوا غير رانا ندفعوا في الضريبه بسبب اللي راهم يديروا الجردان هنا في اوروبا. واحد يدير كارثه. المهم نرجعوا لهذه تاع الهند. هذا الهند فيها الاديان، كاين واحد هو الاسلام اللي ما يتفاهموش معه. يا درا هذا وهذا وهذا كل على ضلال، مئات الاديان كلهم على ضلال غير هذا. هذا هو اللي يدلو يحاربوا فيه ويحارب فيه، ماشي يحاربوه زعما لو كان حبوا ينحيوه من الجدر نحاوه. يعني ما يتفاهموش معه ويحاولوا معه غير بالفن غير بالفن. على خاطر سما حنا تعرف بلي الخالد هنا. حنا تعرف دوك المشكل وين؟ الا كان جرب واش هذا هو على حق وباقي العالم كلهم على خطأ، علاش هادو ما بعث لهمش نبي وهذا بعت لهم؟ لو كان يجي مثلا انا نجيكم نقول لكم هذا ربي قال اذا رايتم المسلمين فضرب الرقاب. قال جعل، نقول لكم جعل السيخ رزقي تحت ظل رمحي. نقول لكم ان المسلمين نجس وكذا. نقول لكم اسلمت المهم ويجي يقول لك انكحوا ما طاب لكم من النساء، يجي يسبي يجي يقتل يجي كذا. واش نقولوا عليه؟ واش تقولوا عليا انا؟ نقولوا عليه عنصري، نقولوا عليه من المستحيل باش تخليك في العقل. عن بالكم المخابرات الاوروبيه والامريكيه والغرب وكذا والهنديه والصينيه ما يخرجوش على الدين تاعنا. مركزين عليه يقراو عليه السومبيدي. راهم يقراو عليه وعارفينه وفاهمينه وكذا. لو كان جاو عارفينه مليح، لو كان مداوه كيما داونا الطراوات اللي عندنا. هما ماذا بيهم المؤامرة الكبرى اللي راهم يتآمروا علينا، يخليك تآمن بالخرافات باش تبقى جاهل وتبقى في التخلف وتبقى طامع في حياة لهيه تعيشها، وهي الحياة هذيك ما كاين والو. يبقى يخليك اليد
يخليك السوق تاعو يبقى يسرقك في الطلبات ويحط لك حكام طغاة يسيرهم كيما يحب ويحب ينحيهم كيما يحب. والمؤامرة الكبرى هي هذيك، يخليك جاهل ويخليك دا تبقى سوق يبيع لك، يدي من عندك الثروات بأقل سهمة ويبيعها لك. المهم هذه هي خاوتي، انا والله ما نكره المسلمين، لا تشوفوني نسبوا نكفروا نديروا منا، والله ما نكره المسلمين. والمهم تهلاو خاوتي، ما عندي ما نطول عليكم. المهم خموا شويه مليح، خمم دين ربي، خمم واش هذا هو اللي ماشي مليح ولا هذا كل ما يتفهمش مع العالم كل تسمى سيك الخلل فيه. تهلاو اخوتي بلا ما نطول عليكم، على بالي فيديو نقوده وما عنديش الالهام، درت فيديو ما عرفتش اسرائيل ما علمتنيش الاول ما صدقش. تهلاو صح.